السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم اخوكم علي العراقي. اليوم جبنا لكم حلقة جديده، شلون تدخل server ضعيف فعالية اوني او كيمونو. الفعالية يعني هواي طلبوها مني الشباب من المشتركين، فتلبية يعني رغبتكم انا نشرتها قبل شهرين، نجحت عند هواية من اصدقائي، هواي يعني راسلوني وشكروا من هاي الثغرة. الثغرة يعني مضمونة 100%، بس كون نسويها بالمضبوط. نجحت عند اخوي محمد، نجحت عند اخوي عباس، نجحت عند هواي اصدقائي. نشرتها بس هواي شباب قالوا انشرها مرة ثانية، فهسه نشرتها. الثغرة كالآتي: فعالية المكافآت، يعني هسه مثل ما تشوفون يوم 17 ساعة، هاي اليوم 17 ساعة يعني تصير اخير 12 ساعة او اخير يوم، او يعني المهم اخير يوم تغلق اللعبة، يعني بعد تكون ما تدخل لها. هاي فعالية مكافآت، يكون اللعبة اصلا ما تدخل لها، يعني تغلق اللعبة، يعني عادي تظل تلعب، يعني تدخل على الفيس غير اللعبة، بس اللعبة هاي Modern Combat ما تدخل لها. المدة يعني راح ينتهي اليوم، يبدأ الفعالية الجديدة. متى تبدأ الفعالية الجديدة؟ يعني تنتظر في اخير يومين بالفعالية الجديدة او اخير 3 ايام. ادخل للعبة، راح تلقى روحك ب server ضعيف. افتح حزمة واحدة شوف ال server مالتك ضعيف، يعني وما راح تواجه بيه اي صعوبة. نجحت عند هواي شباب. هي هاي الثغرة بسيطة كلش، اخير يوم بالفعالية مال المكافآت تغلق اللعبة، ورا 3 ايام تدخل للعبة تلقى روحك server ضعيف بالفعالية، وتقدر يكون عندك فد 1000 نسر، 2000 نسر، انت تكون مجمع، تحصل المرتبة 15، هي مرتبة 15 طوق الدرع كامل. هاي الثغرة 100% تنجح عند هواي، نجحت عند هواي شباب، وان شاء الله تنجح عندكم، وان شاء الله تستفادون منها. بخصوص الفرقة يعني سويناها، شباب الفرقة حصلنا مرتبة رابعة، اشكر كل شخص ساعدنا، بس اني يعني كنت انا القائد، بس سجلت يعني هاي سجلت حساب اخوي، من طلعت من حسابه ورجعت لقيت روحي مو انا القائد، فاعتذر عن اي شخص انطرد. شباب انا مو انا القائد، فاي واحد ينطرد انا مو مسؤول عليه، لان انا اشوفه هسه مرتبة 28 مو انا القائد، القيادة صارت عند واحد من المشتركين، هو ظل يطرد هواي، فاعتذر عن اي شخص انطرد من الفرقة. ان شاء الله يعني الفعاليات الجاية راح اعوضكم بها. راح هسه اترككم مع فيديو game تحدي اني هسه مثل ما تشوفون هاي مو انا القائد، قائد واحد من المشتركين. فهسه اترككم مع game، play مع game مال حرب فرقة، game كلش حلو، ان شاء الله ينال اعجابكم. لا تنسون الاعجاب والاشتراك بالقناة، ومع السلامة. Es gaat.